السلام عليكم. ارتئيت بأنني نبدأ معكم في هذه القناة إن شاء الله في الميدان الكهربائي اللي هو ميدان تنتقن فيه بعض الحوايج وتنعرف عليه حوايج كثيرة، وميدان في نفس الوقت عزيز عليه بزاف، وهو متنوع لأن الإلكتريسيتي هو لا باز ديال مجموعة ديال الحوايج، لا في الإلكترونيات لا في الصناعة لا في كلشي تيدخل فيه الكهرباء. هو مجال غني عن التعريف. حنا ان شاء الله غادي نحاولوا ندرسوا مجموعه ديال لي زاباي دو بروتيكسيون ديال لانستالاسيون، لي كابل، لا سيكسيون ديال الكابل، كيفاش يمكننا نتفاداو مجموعه ديال الاخطاء اللي تيوقعوا فيها مجموعه ديال الكهربائيين، لا بالنسبه للتمديدات الكهربائيه ولا بالنسبه الادوات ديال البروتيكسيون ديال الحمايه وبزاف ديال الحوايج. وهما كما تنعرفوا ان الالكتريسيتي طورت، بان حنا دابا مبقاش هذاك الالكتريسيان ديال الباطيمون العادي، حنا وصلنا دابا حتى لا دوموتيك، بان ولا عندك البيت الذكي، والبيت الذكي ان تتحكم فيه من خلال الصوت، من خلال الهاتف، من خلال بزاف ديال الحوايج، تيمكن ولا كلشي مرتبط مع بعضياتو. وهنا هذه غير البداية إن شاء الله، وبغيت نوضح بعض المسائل لأن كما تتشوفوا هنا حطيت مجموعة ديال لي زاباي اللي غيمكننا نبداو بهم إن شاء الله، وغادي نشرحوا كل أباي على حدة، كل آلة على حدة، بحال لي زاباغاي دو بروتيكسيون، لا كوموند ومجموعة، ونشوفوا لي فيديوفون بحال لي فيديوفون تا هما غادي نشوفوا لانستالاسيون ديالهم، المشاكل اللي تيكونوا فيهم، لونتروتيان ديالهم وما جاوز ذلك. غادي نعطي نظرة عامة على هادشي انا اللي حاط دابا هنايا. بحال عندنا اللي مهم في لانستالاسيون هو ديجونكتور دو برونشمون اللي هو هذا. نشوفوا هاد لو ديجونكتور دو برونشمون غادي نتكلموا عليه شويه. هاد لو ديجونكتور هو ديجونكتور ديفيرونسيال، هو تيدا في لونطيط ديال لانستالاسيون بالنسبه للاماكن التجاريه او اماكن السكن، وبالنسبه لشركات التوزيع ديال الكهرباء فهي تتاكد عليه باش يكون. وانا عندي غير هاد النموذج دابا اللي تنشوفو، لان النموذج اللي كاين دابا في السوق هو فيه لاغريمون ديال الشركات، مثلا بحال لاغريمون ديال وينر ولا لاغريمون ديال ليديك. كاين بزاف ديال لي تيب، كاين شنايدر، كاين انجيليك، كاين بزاف ديال انواع في هاد لو ديجونكتور، ما عندهم نفس البرانسيب. هو كما تنشوفو هنا هذا عندنا ديال كات فيل، هنا لا حيدنا هاد الغلاقه هادي، هنا كما تنشوفو كاين ريغلاج ديالو، ريغلاج ديال هاد لو ديجونكتور هذا كات فيل، هذا 30، هذا 10 30 اذا فيه ريغلاج يمكن نديروه في 10 20 25 30 امبير على حساب البويسونس سوسكريت اللي كاين مع اللي خديناه في لابونمون ديالنا. فهاد لو ديجونكتور المهمه ديالو الاولى تيحدد لنا الكميه ديال البويسونس اللي حنا طالبين، البويسونس سوسكريت اللي حنا خديناه تيحددوا لنا واش غادي تكون مثلا واش غتكون عندنا ديكافيا اللي هي 15 امبير، ديكافيا اللي هي
اللي هي 15 امبير، ولا 20 كافيا اللي هي 30 امبير، ولا 30 كافيا، ولا 40 كافيا اللي هي 60 امبير. دابا على حساب البويسونس اللي حنا خدينا، مع العلم ان الكافيا فهي لا بويسونس ابارونت. فكما تنشوفوا هنايا، هو عندنا فيه هنايا عندنا 10 20 25 30، وكاين عندنا 30 60 امبير، وكاين لي ديجونكتور اللي هما كتر، ولكن هادوك تيدخلوا في المجال ديال لاندستريال. المجال ديال لاندستريال ديك الساعه تيكون طالبين واحد البيسونس كبير كما تنشوفوا هنايا. هذا ديال 4 فيل، ديال 2 فيل تيكون تقريبا النص ديالو في الطول، وتيكون فيه غير نوتور فاز. اما هذا فيه النوتور ولي فاز بثلاثه، ال 1 ال 2 ال 3 ولا الار اس تي. حيت هاد لي فاز تيكونوا غوبيري باش تيبقى لنا الا كنا غادي نخدموا محركات كهربائيه ولا شي حاجه، باش تيبقاو في نفس لو سونس تيخصنا نحترموا هاد لي فاز، نحترموا لاريفي 1 2 و 3. كل واحد يكون ديما في المكان ديالو في لانستالاسيون ككل. ونا ملي تتكون عندنا 3 ديال لي فاز، ملي تنديرو واحد لانستالاسيون في الطابلو تنيكيليبريو لي فاز ديالنا. غادي نكملو الكلام ديالنا على لو ديجونكتور، على هاد لو ديجونكتور هذا اللي هو كما تتشوفوا. حنا غادي نزيدوه لقدام باش يبان هاد لو ديجونكتور. هنا كما تتشوفوا هنا في هاد الغلاقه ديالو كاينين لي كاركتيرستيك ديالو هما مصومين هنايا، منهم بان ديجونكتور ديفيرونسيال، وبان مانيتو تيرميك. وهادشي غادي نشرحوه مازال، لان مازال غنتكلموا على هاد الديجونكتور هذا في حلقه خاصه به. وكاينه لا سونسيبيليتي ديالو ديال الديفيرونسيال. لا سونسيبيليتي ديالو ديال الديفيرونسيال، نستسمح ندير النظاره ديالي باش نشوف. فهنا تيعطيونا بان فيه من 10 15 20 25 30 امبير، لان تيخدم سو طونسيون 380 فولت في واحد لو بوفوار دو كوبي ديال 6 كيلو امبير، و في 415 فولت التيرناتيف. هاد لو سامبول تيعطينا التيرناتيف 4.5 كيلو امبير. بطبيعة الحال تيعطيونا لا فريكونس اللي هو 50 هرتز، لان المغرب عندنا حنا بداك فيه 50 هرتز. كاينين مناطق اخرى فيها 60 هرتز في دول اخرى. هنا لا طونسيتي ديال لو شيت دو لا طونسيتي ديال الديفيرونسيال ديالو 500 ملي امبير. معناه تيلقى واحد لو ديفو ديال 500 ملي امبير تيديكلونجي. هاد لو ديفو تيكون ما بين لي فاز اللي خارجين منه ولا النوت اللي خارج منه مع دوطخ كابل اخر ولا مع لا طير. هنا كيما تنشوفوا عندنا السامبول. هاد السامبول هذا الاولاني تيوضح بانها تيرميك، وهاد نصف دائره اللي نازله لتحت تتبين بانها مانيتيك. اذا هذا فيه الفونكسيون في لا بروتيكسيون، مع انها تيدي لا كوبير في لا بروتيكسيون. فيه الديفيرونسيال، والديفيرونسيال تيمكننا نتيستيو بهاد التيست. هاد البوطون تيست تيخصنا دوريا شهريا او سميتو تيخصنا نتيستيو. تنجيو هاد لو بوطون تنبوي هاد البوطون هذا باش نتيستيو بان هاد لو ديجونكتور لو فونكسيونمون ديفيرونسيال خدامه فيه. عندنا المانيتيك ديالو. المانيتيك كونتر لي كور سيركوي. الوقت اللي تيوقع شي كور سيركوي المانيتيك تيقطع. كاينه في واحد لابومين سميتو تدير واحد لو شون مانيتيك. هذاك لو شون تيدير ليكسيتاسيون ديال سميتو تتقطع، تيدير لا كوبي ديال لو ديجونكتور. وعندنا تيرميك مني تيفوت هاد لومبيراج بواحد
وهاد الكوفيسيان ديالو تيفوت واحد الحدود ديال لامبيراج ديالو اذا تيقطع. هادو هما العلامات المهمه اللي في هاد لو ديجونكتور ديفيرونسيال. هو تيبروتيجي كونتر لي ديفو ديزولمون، كونتر لي كور سيركوي، كونتر لو سيرشارج دو لانستالاسيون. حنا دابا غير شرح موجز اللي درنا عليه باش لان هذا الفيديو الاول. فهنا كما تنشوفوا فيه البوطون مارش، فيه بوطون اري، فيه بوطون دو تيست. هاد البوطون تيست كاينه واحد لا ريزيستونس ما بين نوتر ولا فاز، عندها واحد القيمه ديالها باش يمكن ليها تكريي هاد لي ديفو ديزولمون، تتكريي هاديك 500 ملي امبير باش يمكن ليه ديكلونشي باش نعرفوه خدام. هنا كما تنشوفوا ها هو كما تنشوفوا هنايا، هذا هو لو ديجونكتور. هنايا ها هو تتشوفوا ما تيعطونا بان فيه من 10 حتى 30 امبير. في 300 تيخدم في لا طونسيون 380 فولت التيرناتيف. هذاك السامبل اللي تتشوفوه هدا في هو السامبل ديال الالتيرناتيف. الالتيرناتيف عنده ان فريكونس غادي يبان لينا. سي البوفوار دو كوبي ديالو 6 كيلو امبير ملي تيكون في هاد لا طونسيون ديال 380 فولت. و 380 فولت هي اونتر لي فاز، ما بين لي فاز ديالو. اما ما بين الفاز والنوتر تتكون 220 و 415 فولت التيرناتيف بطبيعة الحال ما بين لي فاز ديالو. بوفوار دو كوبي 4,5 كيلو امبير. لا فريكونس هو 50 هرتز، هاهي تتشوفوها مكتوبة 50 هرتز. لا شيت دو لا طونسيتي ديالو ديال الديفيرونسيال هو 500 ملي امبير. لو سامبل اللي تيبان لكم تما حداه تيخدم بان تيخدم في الالتيرناتيف والكونتيني. لتحت تتشوفوا لو سامبل ديال لو ديجونكتور، هو ديك الكخوا اللي كاينه الفوق. تيبان لكم بان كاين نوت، كاين لا فاز الاول الثاني الثالث لاريفي 1 لاريفي 2 لاريفي 3 ولا الار اس تي اللي تيخصنا نحافظوا عليها تكون بنفس الترتيب في جميع الانستالاسيون. عندنا سامبل ديال التيرميك اللي هو هذا تتشوفوه، هذا هو نص دائرة مربع نصف مربع هو تتشوفوه. وعندنا ديك نص دائرة اللي لتحت اللي هي مانيتيك. الفوقاني التيرميك الثاني المانيتيك. اذا فيه لا بروتيكسيون مانيتو تيرميك وفيه ديفيرونسيال بروتيكسيون ديفيرونسيال. في لا بروتيكسيون ديفيرونسيال لا سونسيبيليتي ديالو 500 ملي امبير. هادشي اللي كاين فيه دابا هاد الساعه. بداك تنشوفو في الدرس المجيء اشنو غنديرو فيه ان شاء الله. نشوفو لي زانتيريبتور ديفيرونسيال. هاد الانتيريبتور ديفيرونسيال ما فيهش لا بروتيكسيون مانيتوتيرميك ولكن فيه لا بروتيكسيون ديفيرونسيال. هاد لا بروتيكسيون ديفيرونسيال ديالو فيها لا سونسيبيليتي تري سونسيبل ديال 30 ملي امبير، معناه تيدخل فيه البروتيكسيون ديال لو كوريمان. وهذا تيجي من بعد الحمايه ديال هذا، تيجي من بعد منه في لانستالاسيون غادي نشوفوه حتى هو ونشرحوه ان شاء الله. عندنا هنا لي ديجونكتور فاز نوتر هذا ولا انيبولير بحال هذا.
هذا ديجونكتور فيه لا بروتيكسيون مانيتوتيرميك. ملي تنقولو مانيتيك كونتر لي كور سيركوي، عندنا تيقطع على حسب ملي تيكون عندنا شي كور سيركوي الضوء القصيرة كما تنقولو باللغة العربية، الضوء القصيرة تيقطع عليها. وملي تنقولو تيرميك معناه ملي تنفوتو هاد لومبيراج اللي محدد فيه، وغادي نشوفوه تا هو لأنه فيه مجموعة ديال النقط اللي تتحكم العمل ديالو، بحال لو بوفوار دو كوبير ديالو، لو كورد دو ديكلونشمون ديالو، ومجموعة ديال الحوايج فيه تا هو خصنا نشوفوها ونعرفوها مزيان. هنا عندنا كونتاكتور صغير، هاد لو كونتاكتور تيمكننا نديوه مع المينيتري، نديوه مع مجموعة ديال الحوايج، نديرو بيه لا كوموند، و تيدخل في البويسونس، في القدرة الكهربائية. هنا مجموعة ديال لي زانتيريبتور ديفيرونسيال هادو، هذا تا هو هذا كونتاكتور، وكاين التيليريبتور في نفس الشكل ديالو تا هو غادي نشوفوه ان شاء الله. وكما قلنا غنشوفو لانستالاسيون ديال لي فيديوفون كما تتشوفو هنا عندنا فيديوفون سيمون، هادي ليكرون ديالو، وكاين ليكرون ديالو، وكاين سميتو البورتي ديالو تا هو غادي نشوفو لانستالاسيون. كاين كوماكس، كاين مجموعة ديال كاين بحال هذا ايرميت، كاين مجموعة وغادي نشوفوهم، كاين بي بي تي، مجموعة ديال الحوايج غادي نشوفوهم ان شاء الله. المينيتري تا هي غنشوفو لانستالاسيون ديالها، وغنشوفو الا كان عندنا مجموعة ديال كان عندنا البويسونس امبورطونط ولا شي حاجة يمكننا نديرو مينيتري ونديرو معاها كونتاكتور باش ما نوقعوش في المشاكل ديال لا سورشارج. اذا عندنا مجموعة ديال الحوايج غنشوفوهم ان شاء الله. عندنا هادو لي بورت فيزيبل اللي تيكونوا في الكوفري ديال الكونتاج، واللي فيهم لي فيزيبل ا كارتوش اللي هما هادو. غادي نشوفو تا هما لي كاركتيرستيك ديالهم، يمثل اش من النوعيه ديال لي فيزيبل ا كارتوش يمكننا نديرو، ونعرفو بان كاينين دي كارتوش اللي هما مزيانين، كاين دي كارتوش اللي هما مزيانينش ما خصناش نديروهم. غادي نشوفوهم تا هما ان شاء الله من هنا لقدام. اذا هادشي كلشي اللي شفنا غادي يمكن لنا نشوفو على مجموعه حلقات ومجموعه فيديوهات غادي نديرهم ان شاء الله. هذا بورت فيزيبل ديال لي كارتوش الصغار. هنا عندنا ان اباغاي ديال لا دوموتيك، ها هي كما تتشوفوا. هاد لاباغاي يمكن ليها التحكم في سميتو في لي ريدو، في جوج ديال لي ريدو، ولا يمكن لينا نتحكموا في ليكليراج، نشعلوا بها الضوء نطفيو ديال 4 ديال لي سيركوي، اما من خلال الهاتف او من خلال التيليكوموند. فهي تتخدم سميتو بلي غيف، ونفس الوقت تخدم على حساب الويفي. اذا ان شاء الله غادي نشوفوا هادشي مازال، وغادي نتعرفوا على الاسلاك الكهربائيه وعلى الموصلات اللي هي موصلات، والاشياء اللي هي عوازل، وفي الاصلاحات في مثلا في لي ترونسبو الكترونيك، l'alimentation à découpage, les transports normaux, le redressement, l'alternative, le continu في سميتو. اذا انا استسمح الى كان شويه ديال ستريس، لان اول مره غادي ندير فيديو، وبغيت الخبره ديالي نتقاسمها معكم ان شاء الله.
والخبر الجيد اللي كاين هو اننا كنت في المعرض مؤخرا وخديت مجموعه ديال لي كاتالوج وديال سميتو، وعرفت مجموعه ديال الحوايج اللي هي غادي تزاد جديده ان شاء الله، وغتكون من مجموعه ديال الشركات، و من بينها انجيليك اللي غادي دير لا دوموتيك، غتدخل دي زاباراياج ديال لا دوموتيك اللي هي سون فيل، وغتكون في المتناول ديال الجميع. غادي تكون ان شاء الله في 2020 وغتكون في المتناول ديال الجميع، لان ما بقاش الكهرباء الالكتريسيتي ديال الباطيمون ما بقاتش محدوده غير في الالكتريسيتي كلاسيك اللي كانت الاولى، ولات دابا داخله فيها لانتيليجونس، اذا ولات ان شاء الله حوايج مزيانه فيها. وغنتكلموا بزاف على الحمايه ديال لي زانستالاسيون الكتريك والتمديدات بطبيعه الحال. واستسمح لان هذا الفيديو الاول ولا بدا ما يكونوا فيه بعض الهفوات اللي هي صغيره، ان شاء الله نتفاداوها في الفيديوهات الماجيه ان شاء الله.